Bonsoir mes chers collègues, bonsoir mes chers élèves. Aujourd'hui, on va présenter la nouvelle leçon, mais avec un autre moyen très facile. Votre attention. النهارده هنبدأ بتكملة للدرس السابق اللي هو ليسون 9، واحنا قلنا المرة اللي فاتت يا جماعة قلنا alors qu'est-ce qui ne va pas. إذا مما الشكوى. قلت المحاضرة اللي فاتت يا جماعة لو أنا رايح للدكتور أو chez le médecin qu'est-ce que je peux faire avec lui؟ هعمل ايه يا جماعه؟ انا بخش والله يا دكتور انا je suis malade. j'ai mal aux dents. j'ai mal aux yeux. j'ai mal au ventre. j'ai mal à l'estomac. هو هيسالني سؤال مهم قوي. qu'est-ce qui n'y va pas؟ مما الشكوى. monsieur comment allez-vous؟ طيب هيسألني هذا السؤال وانا هجاوب اقول له والله je suis malade, j'ai mal à كذا, j'ai mal à l'estomac, j'ai mal aux oreilles, j'ai mal aux dents وهكذا. طيب حضراتكم النهارده احنا هنبدا بقاعده اسمها قاعده صن، يعني بدون، لكن معلش اعمل كده ريفيزيون للمحاضره الماضيه. المحاضره اللي فاتت يا جماعه احنا خدنا 7 حالات نفي بخلاف ne pas. حد يفكرني كده؟ المحاضره اللي فاتت انا قلت يا جماعه النفي العادي اضع الفيرب بين ايه؟ بين ايه يا جماعه؟ بين ن وبا. حلو قوي. لكن قلنا في 7 حالات نفي جديده اللي هي ايه؟ quelque chose نفيها ايه؟ ne rien. بدل ما كنت بحط ne pas اقولها ne rien. طب كلمه quelqu'un نفيها ايه؟ ne personne. طيب قلنا encore نفيها ne plus. طب déjà نفيها ne pas encore. طب وانكور نفيها ne plus. ونبهت الحصه اللي فاتت قلت seulement فقط قلت نفيها ne que واجيب شيء مخالف. حرف العطف اللي هو ايه و نفيه يا جماعه قلت نفيه ne ni يعني لا ولا. مثال كده بسيط عشان افكر الطلبه المحاضره اللي فاتت. مسيو، واحد يسالني مسيو tu parles l'italien et l'espagnol؟ انت بتتكلم ايطالي واسباني؟ non je ne parle انا لا اتحدث ni l'italien ni l'espagnol. لا بتكلم لا ايطالي ولا اسباني. مسيو tu achètes انت اشتريت النهارده un t-shirt et un pantalon؟ non je n'achète ni de t-shirt ni de pantalon. لا اشتريت لا ده ولا ده. الحالة الأخيرة لو عندك قلنا 4 كلمات، كلمة toujours quelquefois parfois souvent، 4 كلمات نفيها ne jamais. ne jamais يعني لا أبدا. نرجع بقى لموضوعنا بتاع النهارده. ايه يا جماعه قاعده صن؟ قلنا يا جماعه قاعده صن هي عباره عن شيء من اشياء الروابط في اللغه الفرنسيه. اقرا معايا كده في الشاشه. هناك استخدام لحرف الجر صن فهو يستخدم لربط جملتين فاعلهما واحد بشرط ان تكون الجمله الثانيه في صيغه النفي. طيب انا لما اجي اربط يا جماعه بصن احط صن بين الجملتين واشيل النيجاسيون النفي، وضع الفعل اللي بعده فين؟ في حاله الانفينيتيف اي في المصدر. طيب معلش كده نبص مع بعض كده المثال اللي عندك كده في الشاشه. لو بيتي جارسون ترافيرس لا رue. الولد الصغير بيعبر الشارع. ادي جمله دي البريمير فراز. تاني جمله اللي في با اتونسيون، هو ما انتبهش. هنعمل ايه يا جماعه؟ قلنا الجمله الاولى انزلها زي ما هي زي اي روابط. هقول هنا لو بيتي جارسون ترافيرس لا رue، وبعدين اضع سان في نص الجملتين سان فير اتونسيون بدون ان ينتبه. يبقى حضراتكم انا بضع سان بين الجملتين، اشيل الفاعل في الجمله الثانيه واشيل النفي اللي بين الفيرب، ثم اضع الفيرب فين؟ في المصدر.
هعمل مثال واحد. في عندك تحت تروا اكزامبل 3 امثله، هناخد بس مثال واحد بس. بيقول يا جماعه هنا المثال الموجود قدامك بيقول لك ريلي دو فراز اون يوتيليزون سان. اربط الجملتين مستخدما حرف الجر مين يا جماعه؟ سان. الجمله الاولى بتقول il est sorti، هو خرج يا مسيو. il n'a pas fermé la porte، ولم يغلق الباب. طب انا اعمل ايه؟ هقول كده بهدوء كده واحده واحده معايا كده. هقول كده il est sorti، هو خرج sans، واشيل il واشيل الن والبا واقول sans fermer la porte. هقولها تاني il est sorti، هو خرج يا مسيو. il est sorti de la maison، خرج من البيت. sans fermer la porte، بدون ان يغلق الباب. يبقى حضراتكم بيقول يا جماعه حرف الجر سون بيربط جملتين عشان يخليهم انسال فراز جمله واحده، مش دو فراز كما كانت من قبل، لا انسال فراز جمله واحده بس. نكمل كده حضراتكم. ناتي بقى لو المسيو او المدام او المادموزيل او في الاكزامان اوفيسيال امتحان رسمي يقول لك اعمل كونفرساسيون، اعمل محادثه avec un médecin او pose des questions avec un médecin. وجه اسئله مع دكتور. par exemple احنا هنا النهارده واحنا في كايرو دار، جبت كده ان جورناليست صحفي وقال له راح il est malade، cet écrivain ce journaliste est malade، il va chez le docteur، هو راح لمين؟ للدكتور. mais avant de lui soigner، قبل ما يعالجه le journaliste lui pose quelques questions. الصحفي وجه له بعض اسئله. ايه الاسئله بقى اللي الصحفي من كايرو دار قدمها له النهارده او سالها له؟ قال له ايه؟ اول سؤال بصوا معايا كده في الشاشه عندك، اقرا كويس عشان ما تجيش تقول يا مسيو مش عارف انطق، انا هعيد مره و52. اول سؤال pourquoi est-ce que vous avez préféré ce métier؟ الصحفي بيقول للدكتور لماذا تفضل هذه المهنه؟ ليه بتفضلها؟ تاني سؤال acceptez-vous le travail dans un village loin de la capitale؟ لو انا يا جماعه لسه دكتور جديد متخرج من كليه الطب فانا بقول له acceptez-vous le travail، هل بتقبل العمل loin dans un village loin de la ville، في قريه بعيد عن المدينه؟ السؤال الثالث aimez-vous soigner les pauvres plus que les riches؟ pourquoi؟ هل بتحب تعالج الفقراء اكثر من الاغنياء؟ شوف بقى كده هو يرد لي ايه. طيب الجمله اللي بعدها quand un malade vous téléphone، quand un malade vous téléphone trop tard pendant la nuit à minuit ça vous gêne؟ لو احد المرضى اتصل بك في اخر الليل ده بيضايقك؟ احنا بنعمل يا جماعه بوكو دو كذا. طيب تعالوا حاكوا بقى الخطاب اللتر. لحد النهارده في طلبه يقول لي يا مسيو ما بعرفش اكتب لتر. الخطاب يا جماعه قلنا الخطاب بيتكون من 6 عناصر. خطاب اللغه الفرنسيه 6 عناصر. اول حاجه بكتب فوق الادرس العنوان، بكتب فوق لافيل المدينه اللي انا موجود فيها، فيرجول كوما وجنبها لا دات. في الجنب الشمال بكتب شيرامي عزيزي او شيرامي عزيزتي. لو كان خطاب، لو كان لتر اوفيسيال خطاب رسمي بكتب في الشمال مسيو لو ديريكتور سيدي المدير. لكن لو كان صاحبي اقول له شيرامي، شير احمد، شير غاده، سيتوا. بعد كده ثالث حاجه بعمل انترودكسيون مقدمه. وارجو يا جماعه يعني احنا في ثانويه عامه معلش انا بقول للطالب بتاعي مشكله ثانويه عامه احنا كوره وعاوز اجيب جون، فانا مش عاوز جمل تكون ترولوه الراجل يبتدي يبص كده على فوط الاخطاء يبتدي ينقص. لا احنا عاوزين يا جماعه جمل سهله بسيطه وان شاء الله نجيب الدرجات النهائيه باذن الله. طيب بعد كده بكتب، قلنا يا جماعه بكتب انترودكسيون مقدمه، ثم رابع حاجه الكونتينيو المحتوى او موضوع الخطاب اللتر. اجي في الجنب اليمين بكتب كونكلوزيون الخاتمه. سادس حاجه يقول لك سينياتور التوقيع. ولكن في نهايه دايما امتحان ثانويه عامه يقول لك ne signez pas la lettre، لا توقع الخطاب، ما توقعوش. ممكن بس لو انا حبيت اوقع اكتب كده تونامي صديقك، تونامي صديقتك،
يبقى حضراتكم اقول تاني يا جماعه، الخطاب بيتكون من 6 عناصر، هقولهم تاني بسرعه. اول حاجه لادريس، العنوان في الجانب الايمن. في الجانب الايسر قلنا شير عزيزي او شير عايزتي، او قلنا اللي هو مسيور للتاء، سيدي لي لو خطاب رسمي. بعد كده بكتب انترودكسيون، مقدمه، ثم رابع حاجه الكونتينيو، المحتوى او الموضوع. وارجو يا جماعه في موضوع في حوار الموضوع ارجوكم بلاش حد يا جماعه يكتب جمل كتير، انا عاوز جمل. اتفقنا في اول محاضره ساعه ما خدنا زمن البريزون المضارع قلت انا عاوز سوجي فيرب كومبليمون، فاعل فعل مفعول. الجزء اللي هو يا جماعه قلنا الخامس وهو الكونكليزيون، خاتمه بسيطه، ثم اخر حاجه سيناتير، التوقيع. طب هل يا مسيو هيجي لي الخطاب باللغه العربيه؟ لا، بس انا بقول يا جماعه انا ماشي مع الطالب بتاعي بازابا، خطوه بخطوه. انت هيجي لك بالفرنسي مش هيجي لك بالعربي، بس انا مش عاوز من اولها اكتب فرنسي الطالب يقول لك انا مش فاهم هو المسيو كاتب ايه. ممكن اقول اترجم، مش هيفهم النهارده، بس انا بساعدك في البدايه، بعد كده هيبقى فرنسي وهتفهم ما تقلقش. نشوف مع بعض كده على في اللي هي الشاشه مكتوب يا جماعه اكتب خطاب لصديقك الفرنسي تصف له مرضك وان الطبيب نصحك عده نصائح يجب اتباعها. اكتب الخطاب متضمنا نصائح الطبيب. لو بالفرنسي هيقول لك ايه؟ هيقول لك écris une lettre à ton ami français. On lui conseille ce que le docteur doit poser. Ou le docteur vous a conseillé quelque chose. Écris 4 conseils ou 5 conseils. اكتب 4 نصائح 5 نصائح داخل الخطاب. Dis la lettre. اتفقنا على الخطاب. بصوا معايا كده. في الجانب الايمن كاتب لو كير القاهره لو 15 اوت 2013 15 اوت 2013. في الجانب الايسر شيرامي عزيزي. نيجي مع المقدمه السهله. كومون سافا، يعني كومون سافا كيف حالك؟ جو سوي تري كونتون دو تيري لتر. تاني كومون سافا كيف حالك؟ جو سوي تري كونتون انا سعيد قوي دو تكرير بان اكتب لك 6 لتر. هذا الخطاب. بقول له بعد كده جو تكري، انا بكتب لك بور تو دير، انا بكتب لك عشان اقول لك que j'avais de la fièvre، بانني عندي حمى. la semaine passée، الاسبوع الماضي. le médecin، الطبيب، m'a conseillé، نصحني de me reposer، بان استريح. ادي اول حاجه de prendre les médicaments à l'heure، واخد الدواء في الميعاد. وايه كمان؟ de ne pas fumer، بألا ادخن. وايه كمان؟ et de bien manger، واكل كويس. في الاخر بقول له écris-moi، اكتب لي، et donne-moi tes nouvelles، اكتب لي وعرفني اخبارك. اختم ليه يا اولاد؟ كاتب amicalement، يعني amicalement للصداقه. ممكن اشيل كلمه amicalement واكتب له ابيانتو، الى اللقاء. طبعا انا قايل لك في اول الخطاب ما توقعش باسمك، كاتب لك تحت تونامي، يعني تونامي صديقك. انا ما وقعتش باسمي، قلت تونامي صديقك. هعيد مره ثانيه يا جماعه اللتر الخطاب عشان في طلبه تقول لي يا مسيو سي فو بلاي ريبيتي اوتر فوا. عيد لي مره ثانيه. بصوا معايا كده يا جماعه. لو كير لو 15 اوت 2013. في الجانب الايسر شيرامي كومون سافا. Je suis très content de t'écrire cette lettre. Je suis très content de t'écrire cette lettre. Je t'écris pour te dire que j'avais de la fièvre. La semaine passée, j'avais de la fièvre la semaine passée. Le médecin m'a conseillé de me reposer, de prendre les médicaments à l'heure, de ne pas fumer et de bien manger. Écris-moi et donne-moi tes nouvelles. Amicalement, ton ami. طبعا انا برضو بنبه على الطلبة، انا كاتب سيتياسيون مواقف اون ارب،
ده في اول مره بس، مش هيتكرر تاني. طب ليه يا مسيو؟ طب ما المواقف بالعربي حلوه. لا، المواقف بالعربي ما عادش تيجي خلاص، المواقف بالعربي هيبقى كل المواقف كلها اون فرونسي. النهارده بس انا بساعدك، المحاضره الجايه انا هجيب لك اكزرسيس ونحل مع بعض. طب ليه؟ عشان يا جماعه انت فاكرين السنتين الماضيتين كنت بتاخد المواقف باللغه العربيه. العام الماضي مستشاره اللغه الفرنسيه ارسلت لكل المدارس على مستوى الجمهوريه النظام الجديد، خاصه في الترم الثاني بالذات، المواقف باللغه الفرنسيه. النهارده بس هاخد كده بعض اكزامبل، لكن هذا الموضوع لا يتكرر مره اخرى عشان بعد كده نتعلم بقى ازاي نعمل ان شاء الله ريبونس. مثال كده بقول لك، تسال صديقك هل الحصبه مرض معدي؟ بالفرنساوي اسكو لا روجيول ايتي مالادي كونتاجيوز؟ تاني موقف، يوجه الطبيب سؤاله لاحد المرضى عما به، بقول له كيسكي ني فا با او افيفو مال. تخبر صديقك بان الطبيب فحصك بعنايه، هتقول كده لو ميدسان ما بيان اكزاميني افيك سوان. 4. تنصح صديقك بعدم اخذ الدواء بدون راي الطبيب. Ne prends pas le médicament sans l'avis de médecin. طيب موقف اخر، ينصح الطبيب مريض بان ياخذ ملعقتين شراب قبل كل وجبه. Il faut prendre du cuillerée de sirop avant chaque repas. نكتفي بهذا القدر؟ لا، في موقف مهم، معلش، موقف رقم 7 عشان قبل كده في ثانويه عامه انا كتبته دي بالنص. تخبر صديقك بان مرض انفلونزا الطيور اصاب مصر العام الماضي. La grippe aviaire a frappé l'Égypte l'année dernière. طب لو قلت يا جماعه انفلونزا الخنازير هقول لا جريب بورسين، يبقى لا جريب افيير انفلونزا الطيور، لا جريب بورسين انفلونزا الخنازير افرابي ليجيبت لاني ديرنيير. حبايبي المحاضره اللي جايه ان شاء الله هنتعلم بقى النظام الجديد في الثانويه العامه، وهو كله عباره عن شوازي اختيارات عشان نقدر نتعلم ايه هو النظام الجديد. احنا قلت في المحاضره الاولانيه خالص كل الامتحان كله هيجي عباره عن شوازي اختيارات ما عدا الجزء الاخير، والحمد لله بعد التعديل موديفيكاسيون اللي حصل في اللونج فرونسيز، طبعا لا كونسيير المستشاره عاوز تعمل فاسيليتاسيون دو لونج فرونسيز، تسهيل اللغه الفرنسيه. لو نجد الحمد لله. حضراتكم اشكركم. Merci pour votre attention. Je vous souhaite un bon succès dans votre vie. Merci. Merci beaucoup. Monsieur Amr Hakazi. Au revoir.